السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اليوم عندنا فيديو جديد. وعلى أسكت. وعلى نضغط وعلى عبك فيديو هنا، جديد تعال. بلعبة Roblox map، أول مرة نجربه. خل نشوف. okay، كسر. كذا. يقعد يضرب. هاي البطء. ندخل جدا. هنا بهاي الحفرة، واحد جدا. حفرها. بطيء. okay، انترست انا، راح بيع. اعطوني 50، خلينا نسوي upgrade. منين نسوي upgrade؟ تطوير، منين نسوي upgrade؟ صندوق صندوق جيبه، جبته، اخذته والله، بس انحصرت. افتح لي، وحش وحش، هذا اسطوره، فتح لي طريق، بس وين نزل؟ الله الله، لا حبة لا تنزلني. وين upgrade؟ اقدر اطور. خلنا نطور صندوق. منه هذا ال shop. ايه، ال backpack او الجنط. ما اريد اطور ال backpack، ما صدق. اريد أنا اطور هذا السطل، انا السطل هذا الطول. No، هذا ب100، جيب. شلون اريد ارجع؟ بيش هذا؟ اريد ارجع علي. لو تجمع توصل الى الاخير حتى تدوس على ال sell. بيع. فين؟ جبت كرك كرك، شوف الكرك، اسكت، لا اعطيك براسك. تعال تعال يا كرك كرك، تعال. إيه، ابو ال100 هذا إيه. لان اصلا انت هم ما عندك بس 100. صندوق. كيف ترجع؟ اوه، 200، وجيب هذا واحد ثاني فضي. الله، هلو هذا. 1000، لا، هذا راح يطول. يلا انا. يلا شباب، نجيبه ونرجع لكم شباب. طبعا هيسنا منه، هيسنا منه، بس وانا صار عندي glitch. هذا وين؟ انا فين؟ خل اكسر روحي احسن. okay، نت العراق. يلا يلا استادي. النت شباب، يرجع النت ويلا رجع. راح اريد اطور ال backpack. بدي انترس بسرعة. شو؟ حتى انا اريد اطور ال backpack. tool، تدري اول شي راح اجيب لي بتات شوف. لا، backpack أنا. البت الاول ب7000. backpack. backpack 150، 300، جيب 150، وراها نجيب ال tools 250، جيب واحد. اللي جيت الصندوق الثاني 200 والله، فتح صناديق. يا اخي. لا تكمل، ويع ويع بنفسك. صندوق. ويع، وين يا حفرة؟ هذا حفرة الحفار. زين زين زين، نقدر له. ترى yes، حفرت، اخذت انا 600. oh my god. هذا. روح، 100 صناديق، اساطير. لا، الصناديق. انت تحصل وين صناديق؟ يا انا اتشلب عليهم حتى. خليني وياك. سوي لك. هاي البطء، شنو انا بقول؟ وين اخذته اخذته. وي، اكو صندوق، هذا صندوق. هذا بالالف بعدها مطولين. شوفوا نزلت. برجع صندوق هذا شفته. لا يسمعني حدا. تعال وياك. لا، لا تجي لا تجي لا تجي. ابن عمي علاوي. لا، ما يريدك. ما كنا. يلا اخذ هذا الصندوق، راح افتحه لك وهو انزل اساعدك. إيه هو. لا، ما اخذه، راح، يلا اخذه، هاي هو، يلا بي. لا تنزل. وين نزلت؟ وين انا؟ نزلت نزلت بعد، قاعد انزل زيادة. ما يخليني. 4000 ولا لا لا. انت وين قاعد تنزل؟ يلا نبدو هاي. انا بنتنتن تدري، يلا bye. بعد لا لا، لازم اطور، لازم. انا نروح سوا نروح سوا. شنو هذا؟ to اوه to sell، sell ومل. لا، backpack، جيب لنا جنطة يكون بيها حظ. من 900 لا. كرك كرك هذا. جيب واحدة هذه. كرك. وعندي 600، اشتري بيه كرك او shovel. أنا راح أجيب كرك وأجيب. هذا كرك ب 600. والله راح نصير مطانيخ مطانيخ. نضرب الشجر. خلني اشرد عنك. لا. لا لا. صندوق صندوق صندوق، جيبه. عملت لك صندوق من ساعة، بعد ماكو، خلص من عندي. يا دوب. يا جو تلقى صناديقات. أنا خلني نعيش من ساعة. ما نقدر، صندوق اللي تحت ما يصير. نشوف، ما شاف ما شاف. شكرا. كمل، والله لو مو interested. yes، خذت 1000 1000. على خليني. روح راح فتح، ما نبي كسره 2000. انا اريد احصل shovel زين. 2000. جيب جنطة من 900 وناخذ لنا shovel، shovel هالمرة 2000 2000. okay، راح اجمع، خل اجمع ذا. غير انترس، يلا. backpack عندي. هلا والله، شو هذا؟ والله كذلك. انا احب اضرب. زين. مطول بعد 17، بس كذا تسوي نزلت انا بحفرة. انا اشتري لي shovel واجي. عميقة. وارجع. okay، انا نزلت بحفرة عميقة. لا، تعال ننزل. صندوق صندوق فضي. ايش كتب؟ 770، buy. 150 150، 4000. هذا بيش هذا بيش، 600. كله تعال يمي. لا، بديش. نجمع ذا. انت تاخذ رزقي. انت ترى تاخذ رزقي. بابا نرجع، باب نرجع، يلا انزل بعد. هاي الحفرة. قاعد انزل. اوه، 25، جيب جيب جيب. انا قاعد انزل، لو احد يبصلني بمكان. لقيت. انا قاعد اخذ صناديق، اكو صناديق ثلاثة يمي. الاول اعطاني 600، صناديق هواية يمي. جيب جيب جيب. هذا صندوق بيش؟ ب 600. اقول ليش عارف هذاك. اوه، هذا 25 اعطاني، بس اجيب انا. صندوق ال 25 احسن صندوق. ايه، مال المبتدئين مثل. بالله أعطاني. اوه، 1000. يلا ارجع ارجع ارجع، خلينا نبيع، وقف، خلينا. على ال shovel الجاي بالبيت. ب 2000. خليني اشتري لي backpack. backpack، اشتري backpack او جنطة جنطة. 900. 900. انا شنو قاعد احفر لي. ترى انا بيا. انا جالس هاي حفرة هاي. هاي. اتوقع، بس كمل نزول للاخير. اسطورك واحد قاعد لا. يساعدني. مو هي. اوه يا اخي، اتركني. الحمد لله لقيت صندوق قوي حافرينه كلش. انا على اليوم ايش كنت؟ ما لقيت صندوق قوي حافرينه كلش للاخير. لا، 900. مو مشكلة، ترى 900 زين بالنسبة. اوقف لي هالمرة ال shovel أظن. انا جوا، انا جوا. جبت بال2000، شوف ظلت عندي. هسه انزل وحدي، ننزل من هنا. تعال ننزل يمي يمي. من انت؟ مو برزقك. والله ما في. زين، هذا صح. فجأة انتقل الشباب. الحمد لله. لا تحفر لا تحفر. okay، انا delete من. الحمد لله، صندوق ب 25. انا قاعد الاقي رزق. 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 قاعد يسترزق. قاعد الاقي صندوق. لا لا، انا ما اتوقع، ما اتوقع. هلو، غني. غني وفقير. والله ترى. غني. نزلت، اوه، رجعت لهذا اللي يحفر. لا لا لا، ما ارجع لك، ما ارجع لك، ما اريد ما اريد ما اريد ما اريد ما اريد ما اريد. احفر احفر احفر. ترى انت قاعد تحفر باليمها. لا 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 لا، صندوق مطول. قاعد يحفر. مطول، وهذا قاعد يساعدني. والله مطولين. ايه، اخذت 28. يا حظك يا حظك. تعال. يا حظك. اشتري لنا شغل و backpack. يا حظك. اشتري. يا حظك. خلاص حسدتني. يا حظك. جيب. تعال تساعدني. لا. بصندوق 600. 3000 backpack 13,000، جيب ابو 3000، جيب backpack ابو 3000. يا حظك. يا اخي خبصتني. يا حظك. مو خبصتني خبص. جيب، اوه، 200. هسه انا متى تنترس؟ ترى خلصت الفلوس اللي عندي. يا حظك. اشتريت ب 24,000 قبل شهر. يا حظك. هو صندوق ذهبي. يا حظك. خلاص، تعال، تجي تنزل يمي. وين؟ ثاني ثاني ثاني، لا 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 لا، مو هنا، هنا. هاي؟ ممكن، شوف شوف، ترى تقدر. وين؟ هلا. شباب. يومي يومي، ثواني وجه. okay شباب، شباب، نرجع لكم شوي. okay شباب، طبعا صارت عندنا شغل ورجعنا باليوم اللي بعده. شيك. حتى احا، صندوق بنفسجي. عادي، هو اي لون، مو لون. على عاد خليه لي يده. حولك راح تطول. حلو يعني. لا. بس خليه لي رجلين. لو انا اخذ، لو ما اجي. الموضوع business. بس عدد، يلا اسم الناس يعني احد يجي. والله راح اجي، بس اساعدك، يلا. بس ساعدني. بس اساعدك، استوي. والله ما ادري. ما ادري هو صندوق احمر، بس ما اقدر اروح لان نازلين لتحت، هو فوق. اوه، يا متى؟ مطول، بعد لك ب50. هو صندوق. صندوق. ابيض، صندوق متحول للغريزة الفائقة. ليش هذا achievement؟ اخ، انا وين شعاراتي؟ نسوي له، تعال ساعدني. وين انت؟ ساعد روحك انت. والله. يلا، راح اضطر ابيعه وارجع اخذه، نرجع. لا لا لا. بعد شوي انا. هذا حافر لمن وصل للاخير. الحمد لله، راح اكمل. انا وين نزلت؟ يد 3000. إيه. عادي، انا اخذت 28، ما يستاهل. انا راح اطول، يلا ما ترجع وتطور الشغل. بس لا. انا الشغل مالتي، انا ابو 24,000 اشتريت. يا حظك. يا والله اذا فلست وصار اقوى مني، كله منه. يا حظك، مضبوط. خلاص، برجع ابيع وبرجع. شباب، نسيت المشروع، ننزل شباب، ننزل شباب. ها من أنا. هذا ال glitch ليش عندي؟ وي، طحت، خلينا ننزل. حمس، صندوق محموش. ايش كثر هذا يخلص هذا؟ والله لو نقعد مليار سنة. هذا لو نقعد منه على 5 ساعات قدام ما نقدر. بس كذا هذا يا رب يستاهل 13. اللي هي شنو؟ عمي. لا. والله حلو. لا، ما خياس، شنو حلو؟ يا اخي النت زاندة. زاندة، يا هو الزندة. زندة. زندوق. هنا انا راح أنا احفر، والله انا امشي ابيع واشوف اطور ال backpack. انا راح أطور. شوف هذا، شوف التحفير مالته، هذا بس يقول شي كل شيء. لا لا، ان شاء الله لحق انا. تعال تعال تعال. ما اقدر يمكن. لا لا لا، لحظة لحظة لحظة، كمل. تقدر تقدر تقدر. نسيت، أنا ما أدري ألعب. جبت بيت. الحمد لله، 10,000 الثاني. اشتري لو backpack لو بيت، انا اشتريت بيت. بك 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 بك. انا عندي بيت. شوف شوف. عندي بيت، عندي بيت. اشتريت انت. يلا خلينا ننزل، نزلت. لا، راح اشتري، لا. عندي. لا، عندي. مسكين 480. هلا انا. انا مشتري بال 24. انا كان عندي ذاك المحمول. شباب، اكو صندوق مرة ثانية من فوق. okay، هذا صندوق تحت. كم واحد ثاني؟ okay، 200، الحمد لله وشكرا. استغفر الله يا ربي. okay، 200 200. يا اخي بقباق، احتاج البقباق. انا عندي بقبق زينة 480. هلا صار هذا الصندوق مالت ال إيه، ما نحتاج الاحمر. لا والله، انا اي صندوق اشوف اخذه. هذا الصندوق اسمه 5. اوه، صندوق احمر. بس يعني. ايه، ها ها. يعني اعطاني 1500. اوه، صندوق بنفسجي وراي، بس بنطول. بس. لا لا، ما طول، انا اكسر 10 10، لا، 15 15 من ورا البيت، بدون البيت. انا كنت اكسر 10 10، 5000. صندوق احمر، بس عبالي صندوق بنفسجي. نعم، صندوقين فضي واحمر. okay، 200 الاحمر. يا الله، شو بسيط هذا. اتوقع كل ما تنزل بنفسجي. كل ما تنزل، كل ما راح هذه. اوه لا. يكثر. حنطول، لا حنطول، لا حنطول. كثر. ليش؟ ها، رست. رست ال mob، لا. لا. مو وقتك يا mob. شنو، ما نقدر نكسر؟ يا هذا. انتظر. أوه، coins coins، ابدا، جيب جيب، 500، جمع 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 جمع. بدي فلوس انا، عادي ما بنفسجي بنفسجي، جيب جيب لقافة. ايه، ارجع. يلا، على وين رحت؟ نفس الحرفة، تعال. مش واحد يحصل واحد ثاني معاه. يلا bye، يلا يلا جاي. يلا تعال. لا، مو هيك، واحد ياكل رزق الثاني. لا لا، هذا يلا. نبيع 15,000، كل شيء ما احتاج. شوف شوف البتات، اكو بتات ثانية اشتري ب14,000، جيب. خلي منظور شخص اول هو. هو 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 احسن شيء. شوفوا هيك تحسه واقعية. قاعد تحفر بالجدار يمك، بس قاعد تحفر بالجو، فعلا. كل ما تنزل لتحت كل ما راح هذا تطلع. هو نزل يا اخي، شوف البقواق مالته. اوه، كم حفرت هنا، طلع الصندوق. البقواق مالته جد. بك بك الله، هذا هو، شوف التحفير مالته. يلا صديق، يلا وين صديق، حرك صديق. انا من يوم تحفر، شوف كذا حفرت. يلا صديق، يلا. هذا والله، هذا يقول انا ما مستفاد من هذا الوياي. انا عن خشمك اخشمك يا مخشوم، انا حروح عنك. جيب. لأن قاعد تلقاني أحفر. انا شوف، دوس على البيع وبيع وتطلع قبل. ما عليك، بيع. تعال تعال، شوف. وين تبيع حفرة؟ تقدر تلقاني في حفرة تحت، نزلت 25 block. الحمد لله، هذا الصندوق. ها، صندوق صندوق. تعال، لا، فوق فوق فوق، دوس. دوس بيع. هاي هاي، خلينا نكسر هاي. هنا، لا، قدام قدام. هاي هاي هاي. هاي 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 هاي. ننزل هنا وراح تلقاني ذاك انت. هلا. هلا والله، يلا خلينا نحفر. وين؟ جو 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 جو. هو هذا اللون هلا مليون. لا، ما نقدر. ما نقدر، لا، okay، انزل. عجبت الرأي عني لك، صندوق هنا، خلنا ناخذه عادي. محموس اللي غلها مرة. شباب، طولنا بالمقطع، نتطور شوي ونرجع لكم. okay، طبعا شباب، لا، قعدت حفرتك غادي. لك صناديق غادي، هذا صناديق نسيناهم لك فوق. لازم تصور احسن من مليار مرة. انا شفت اكو فتحة غادي، احفر لهم صناديق. صندوق صندوق هناك. bye. شوف واحد ما ادري. خلنا نمشي. okay، راح اشتري shovel لو backpack؟ انا backpack راح اشتري. لا، راح اشتري shovel. حتى انا راح اشتري. تدري، backpack backpack احسن حتى نطور. يلا backpack backpack احسن. ال backpack مالتي صارت 1000. انا راح اشتري بال هذا ياهل يحفر 4 4. 1000. حفرتنا وين؟ لا، عندي فلوس هواي. حفرتنا وين؟ نسيت. عارف. سوى طبعا هذا ال map راح نسوي لنا سلسلة لما نشتري وين؟ آخر شيء. ما أدري لك، نسيت حفرتنا وين. يلا طيب وين؟ هذا هاي حفرتنا. لا، مو هي. قولي. أما. ألو. لا والله. وحق شوفون نزلنا مليار. 500 هاي الحفرة الواحدة لازم. بس احنا نقدر. والله لو باكر. جوي انا جوي انا. صندوق صندوق شباب، صندوق. والله ما يخليك جدك. والله لذيذ. العاب ايش كثر. شباب انتظروا انتظروني شباب، والله راح ارجع احفر لوحدي. قدام فين ما انت تروح. صندوق 100، okay. فلوس، فلوس. لا، انا قاعد انزل على النص لان اكو صناديق، ارد اخذ لنا الصناديق اللي هذول اخذوهم اللي عافوهم طلع قبل. شو لو انا قاعد لا باكر نحفر. شوف وجهي، اوقف اوقف، لا تحفر، اوقف اوقف اوقف. شوف وجهي، لا، شوف وجهي لعبك. يوقف ويبتسم، يبتسم ويسكت، يبتسم ويسكت. غريب غريب، انت قاعد تحفر بي ترى. شوف شوف الصناديق. كمل. انا ليش اسرع منك بالتحفير؟ من وين جبتها؟ جبتها ترى بسرعة. انا بيتك وين بيتك؟ انا عندي بيتين، عندي البطة. وانا عندي البطة وكلب البيت. انا من البطة وسمكة الماء. انا عندي البطة وكلب الماء. يعني أنا كلب الماء ترى اقوى من سمكة الماء. ترى ما نفس الشيء ترى. لا والله. يعني اتوقع ان هي هاي حفرتنا لهنا. وقف. هي هي. انتقلنا ولك، انتقلنا فجأة. قال انا. okay. راح نشرح له نطور. والله. نطور. نزلت تحت صندوق. صندوق. كمل على قدام قدام يم يم يم. صندوق فوق ولك. صندوق بين اليزين فوق. مليار فوق المليار. ما ادري الا اجيبه. عندي فكرة، اوقف. تنزل الشاشة وتروح له. اتجاهها اتجاهها تقعد تحفره. ما لاحظنا. والله حتى انا طلعت. خلنا نحفر نحفر خلاص. راح اسوي سلسلة طبعا شباب، راح اسوي سلسلة بهذا ال map. لا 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 لا. أوه. راح اسوي سلسلة بهذا ال map. الحلقة الثانية راح تكون بحيدر، عند حيدر. بحيدر شنو؟ عند حيدر. عند حيدر. و لما نشتري كل شيء آخر شيء. آخر شيء؟ نخطة خطة. لا نبدأ. هاي حفرتنا، رجعت لحفرتنا القديمة. رجعت لحفرتنا القديمة. حفرتنا القديمة. وين؟ تعال. الحمد لله حفرتنا القديمة ما تندري. no no تعال دليني. ها. أنا دليني بس خلنا نفتح الصندوق. يلا دليني والله. والله هي وين؟ ذي شو اللي عرفتها؟ شو ما تعرفها والله. هاي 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 هاي. 212. يلا وين؟ لا تصير مطير. انا اسف اللي هذا بس خلنا نشتري. أو back back بال75. روح حبيبي. يلا ارجع لك عادي. oh my God، اوه TNT، نقدر ناخذ TNT، راح اجمع لك. لا، ما اريد teleport، ما اريد، ما اريد. هيا شوف هذا. انا نزلت بس هذا. لا، هي هذا فقط. ارجع اساعدك، انزل احطك فيها، تجي انا هذه لا حفرتني، لا. يلا نجي. انا واقف قدامها. اكو صندوق فوق. يلا هذا. لا، هذا ما نقدر له، اي مليون. هذا اوقف هذا. ها راح اساعدك فيه. بس بس بس. يلا روح، يلا نازل نازل. ايش كثر نعمة، بس والله انصدمت صدمة طويلة، 212,000. ايش بيك قاعد تحفظ لي؟ مدري. طلع مصاري من خشمي. صندوق هذا؟ أتوقع. يلا تنفض. وصلنا للي ما تنكسر. احا، احنا نازلين 103 block، كلها بزودنا، احنا كسرنا. 50. والسنة راح نقعد نكسر بهذا الصندوق. عاد خليني؟ لا. والله انت غني. يلا راح اساعدك يا اخي، ساعدتني غني ما غني، راح اساعدك فيه. راح اوصله تحت 100 واوصله. طلعت لي هاي مالت ارجع. يلا روح كمل. قاعد يزعل. ايش كثر؟ 4 4. 4 مليون، 4 مليون. حيدر الغني، حيدر حيدر. شباب، 4 مليون حصل. حيدر الغني، لا انت مو من مقاوي ابد. 4 مليون، my God. لا لا لا، ما قلبها لدي. 4 مليون شباب، اوه حظك. يا. شباب شباب. اقوى كلك بابا، نزل لي. بأكثر من 4 مليون. 500. فكرت. قلبي. اخ يا حظك، يعني خلص، معقولة من الحلقة الأولى؟ بك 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 عتني. خلص شباب، انتهت السلسلة. لا لا لا. راح نخلصها كان من الحلقة الأولى. بس بس الي هذا. المقطع صار اطول من راسك ترى. عادي، هلا اكو صندوق هنا في التغني. ما اريد ما اريد. التغني ما في صندوق ينزلني. اغنى منك المليارين مرة، لا احفر لوحدي. اكو. عن احنا الصناديق اصلا ما قلبت. تقدر تحفرني وياها، تقدر تحفرني. لعند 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 ما عليه. انا هم انا مكمل. احا صامد. وما تقدر تخلصه. والله ما اريد اوخر عنه، ما اريد. والما بالمن حاطه هذا، يعني ما نقدر نخلصه. ما حد يقدر بس المحترف الاسطوري. انت غير جبت اخذ كرك. مو باخر. هم الاخير غير عندك 4 مليون، غير تقدر، غير عندك 4 مليون كان انا حطيتها. لك هذا ما يوقف ما يوقف. جو. كرك. بيوتو. والله توبي ما ادري شنو. ولك تدري اوتو سيل، يعني بيع، شو اسمه، بيع اوتو، بيع 1500 او بوكس تشتري. لك والله ما اريد الصندوق البنفسجي. هذا هو صندوق تو طاني 21,000. شوف صاحبك طاني 21,000، ايش كثر تشتري؟ 4 مليون، 4 مليون. احا. صندوقين حصلت 4 مليون، 18,000، الله ياخذك. زين كلش شباب، غش 4 مليون. وعلي حظي على قلت لحظة ساعدني. والله لو أدري فلا أعوفه، لو أدري فلا ما لأن أصلا عندي الكرك مالتي أحسن من كركك، فأنا أقدر أخذه. الكسر ما اقدر. الصناديق اللي بالجانب ما اقدر اجيبها. والله يا حظك، تو يصيح لي حظك وحظك، هسه يا هو الحظ. شباب، شباب، واحد يعطيني Robux. يا والله ما حد يعطيك. صح. انه مجدد. انت مو جدي. انت مو جدي، جدي. انت جدي. هلا هلا والله هلا. تعال انزل وياي. أخو. اكو شو اسمه. تعال انزل وياي بحفرتي، اخليك صناديق زين. اكو مدن ثاني، مو مدينة واحدة. والله. هاي منطقتك هنا؟ نزلت للاخر. يلا راح اكمل، كمل تكسير. انا راح اسلسل. صندوق بنفسجي. نزلت. طيني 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 أربع، تعالى. علي اشتريت مع انه شغلات قوية، بس بقت عندي مليون يعني. ولكن انت لونك اشتري. تبي؟ ثانية. تبي؟ لا ما ابي، خليهم لك. انا اجيب زودة. علي الكلاب ما تبي auto clicker. ويعوف لك الصناديق، انت ترى صندوق ابيض فوقك. عادي، خلي، ما احتاج. ترى نفسيته هو اللي بسببه انت حصلت ال4 مليون. ما احتاج. بسببه حصلت 4 ولا مليون. اريده. ترى شو تريد؟ تريد ابو المليون لو شنو ما تقدر. مليار. لو شنو ما تقدر تشتري. أوه، ابو الالف الف. بس انت راح تحصل بيت يعطيك 140 تكسيرة زيادة، تكسيرك راح يصير نار. واحد خلص فلوسه يا شباب. وين حفرتك؟ يا اخي اريد اوخر هذا ال auto clicker بالماي. ما خلص. راح اغيره، راح اغيره. غيره. غيره حتى غيره. على راح اصفر. لا لا لا. صفر صفر. وخر وخر وخر، اقوى منك، وخر. ها، صندوق ألف، والله تكسر ألف. انا وين؟ شباب، طبعا شو اسمه، اعطاني 100,000 ونسيت افتح التصوير. يلا مو مشكلة، 100,000 و125,000. يلا. هذا هسه في دقائق لما نرجع أصور لكم. okay شباب، اشتريت TNT. 80,000. Yup، العب TNT. اوه، تفجر. Oh my God، تفجر اوه، اسطوري اسطوري. دب دب TNT TNT شباب، TNT TNT، دب عليهم دب. اقول بس عادي ذيب، كل شي ما راح يصير. يا هو اللي يسولف يا اخي، يا هو اللي يسولف. TNT، اطق TNT. اح، زين، ذب فوق فوق. فجر فجر. كسر شباب شباب، TNT. TNT خرب الطرد، ما اريد بحرني TNT. ايش كثر لقيت صناديق؟ إيه، 13. لا okay، مفتوح المقطع، والله مو مفتوح. رجعت لل شو اسمه القديم، عرفت TNT TNT. علي علي. Okay شباب، طبعا نجح هذا. TNT. انت مو من مقامي اصلا، انت قاعد تحضر. لا، هاي انا سويتها بال TNT. اصلا عندي كهرباء. كله خذ. هذا نفس الصندوق اللي اخذته، صار عندي 4 مليون. ولا. الابيض. وخرتي وخرتي وخري وخرت الصندوق، خرا مو خايف انت. انا يا حفرة طبت بيها. حفرة الحفرورة. تعال تعال، حبة حبة. لا، ما لا، اخذ الصندوق، يلا. تعال، والله لك، والله لك، تعال. هذا ذيك حفارة. وين؟ تعال. خلنا ناخذ 4 مليون، استمتع. 5 مليون، خمسة. كم؟ 5. مو من مقامي، مو من مقامي لك. okay، هذا في واحد ثاني، واحد ثاني. لا. لا. وين الحفرة؟ والله ما اعرف. تعال يلا. والله حتى ضيعت. وقف وقف، خل شو اسمه اخذه حتى ارجع ابيع. لا، مو هاي، حفرتنا القديمة فوق. انا بنحاول نكسر صندوق وناخذ المليون. ما نقدر. 5 مليون ثانية. خلاص. 10 مليون، انت مو من مقامي. نختم المبنى الحلقة. اوه، مليون ونص. backpack من ابو ال10، 10,000. خلاص نختم. ما يحتاج. ما دخل. ختمناه بعد. نختم. هذا آخر واحد نقدر نشتري، اللي انت عندك بيه وتكلفة. انا ولا شباب؟ احا. شنو هذه؟ خليك تروح. لا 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 لا. شنو؟ لا، من قد ما الحفرة طويلة. بيع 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 بيع. الحمد لله. ولك هي اكو حفرة نزلت تحت للاخير، للقاع. وين؟ لقاع الهامور. انا اروح، تعال. وقبل بدي اشتري بيت، عندي 8 مليون بعد، شو اسوي بيها؟ اوه، اقدر اشتري chest ات. مدري، اكو واحد ب5 مليون، راح اشتري ب250,000. جيب، يا رب اني اوه تفتح، ما ادري شو يطلع لك. skip skip، يا رجال غلس. okay، افتح. هذا. خليني اشتري backpack backpack. نوع طبعا بعدكم. اي، بس مو بالمناطق هاي. نوع. بس مو بمنطقتنا هاي، لازم. نوع. ادري. نوع. لا، بس الا 500 مليون شباب، يعني بعدنا ما خاسرين. بعدنا هواية. بعدنا بالبداية شباب. بعدنا والله بالبداية. okay، إيه. تعال هنا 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 هنا. تعال تعال. auto clicker، المشكلة ال auto clicker انا لا. حاسس. لا لا لا. اي صندوق اشوفه ترى عادي انا. ما في. ال auto، ال auto، وهو ال auto ترى يكسر بس تحت. وقف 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 وقف، لا توقف، وقف، يلا روح روح روح. لا لا لا. علاوي يا دكتور قفلي. روح صندوق. تعال انزل وياي. صندوق. انزل وياي. جيب صندوق. انزل وياي. كسرت لي صندوق بالصدفة. انت امشي، لا، ذاك الصندوق نعم. ما أعرف. راح اخذ صندوق. انت شو اسمه قوي، ما تاخذ صناديق. لا، صندوق طلع. لا، عادي ترى ما يفتح. okay، صندوق احمر، okay، 900 900 900. لك هذا بي auto clicker يموت. يا بعد كلش. لك ما تقدر الا تصير فوق الصندوق، يلا. ايه. لا، تقدر تجي لا، شو لا، صدق يا حبا. حباب سيد auto click يدوخ يا اخي. هلا والله. غيره. والله حتى انا راجع، راح اشتري لي، راح اخذ اللي ورا، اجيب ال shop. ما عندي. انا عندي مليون. واللي ورا بيجي. ب 250 الف، عادي، مو مشكلة، عندي بتات قوية انا. حتى أنا هم يقولوا هذا ولا هذا؟ لحظة، البت اللي عندي، شنو هو البتات اللي عندي؟ يلا خلينا، يلا، وين؟ طبعا لا. هاي حفرتنا، هاي حفرتنا. هذا البت. يلا تيم، ولا هاي حفرتنا، تعال. okay، يلا يلا، طبعت وي. بعد من هنا، من هنا، أوب. صناديق هواية عفنا من ورا شو اسمه ال auto. على هذا الصندوق لك يا ولد. مو تمام، مو 900 ألف. هلا والله. وين؟ بدري فوقك سوقا، وين انت؟ ايه، فوقك، انا قريب عنك. okay، اكو صندوق بنفتحه فوق، راح اخذه أنا. عادي، مو مشكلة، شو اسمه. قاعد أصعد. والله المقطع لو ساعة راح يصير ساعة، المقطع بعد ربع ساعة ويصير ساعة. مو عندكم مشكلة يا شباب ولا لا؟ يا شباب والله ما اصلا ما حد لاحظ. يلا خلاص، خلينا ننهي ونرجع بحلقة ثانية من قناتك، يلا. آه. تعال وقف يمي، تعال تعال، يلا اقعد، خلاص. okay شباب، وبس هنا وصلنا لنهاية الفيديو، اتمنى الفيديو يعجبكم، والحلقة الثانية عند حيدر، روح اشتركوا بقناته، وبس، السلام عليكم. السلام عليكم.